السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو زعلانين ما تزعلوش، ولو زهقانين ما تزهقوش، وانتوا معانا هتبقوا فرحانين. النهاردة هنعمل فيديو جديد، وهو احنا رايحين حديقة الحيوانات بالاسكندرية. احنا رحنا امبارح وعملت لكم كل حاجة، وعملت لكم جولة في حديقة الحيوانات وشفتوا الحيوانات كلها. دلوقتي هتروحوا تشوفوها، بس انا ما عملتش مقدمة امبارح، معلش يعني، فعملتها بعدها بيوم. فيلا بينا نروح نشوف الفيديو اللي انا عملته. يلا بينا. هنا يا جماعة احنا كده في المشروع ورايحين حديقة الحيوانات شبه ما انتوا شايفين كده، وقربنا عليها يا جماعة. هنا اهو يا جماعة، دي حديقة الحيوانات اللي احنا رحناها بتاعة الاسكندرية. ومن هنا دخلنا من البوابة دوت الكاشير اللي احنا ندفع منه. وهنا يا جماعة بنطلع السلالم بتاعة حديقة الحيوانات. فيلا يا جماعة نروح نشوف الحيوانات مع بعض. ويا جماعة دي بوابة حديقة الحيوانات عشان احنا طلعنا خلاص. واول حاجة هناك الحصان الصغير اسمه السيسي. ويا جماعة دي النعامة بتجري اكنها بتعمل عرض ازياء، ده اللي في مخي بقوله يعني. يلا نشوف اللي بعديها. ويا جماعة لما شفت النعامة كده، انا طبعا في مخي انا بقول، انا لما بشوف الكرتون ما بصدقش ان النعامة بتدفن وشها في الرمل. فهنا لما شفت قلت خلاص انا صدقت وعرفت ان ايوه. ودي نعامة تانية بس قريبة شوية، فقلت اصورها معانا، بس دي نعامة تانية في قفص تاني. ابو عقل. محدش يقولي الاسم دوت ايه ولا مش ايه، لان انا اول ما عرفت اسمه قلت اللي معايا هو عنده عقل جامد ولا ايه، سموه ابو عقل ليه مش فاهمه. وبس يلا نروح على اللي بعديها. ويا جماعة الحيوان دوت من انواع البقر الوحشي شبه ما انتوا شايفين كده، وانا هقرب لكم تشوفوا شكله عامل ازاي. ودي يا جماعة معزة او نعجة، انا معرفش، بس اللي متأكدة منه قوي هو معزة. بس يلا نشوف اللي بعده. يا جماعة ده الجمل شبه ما انتوا شايفين كده، ده الجمل اللي احنا بنركب عليه. في 3 جمال، ده الاولاني وده التاني والتالت هقرب لكم اهو عليه. شبه ما انتوا شايفين اهو، بس ده رفيع جدا مش عارفه ليه حاسه كده. وشوفوا بقى اللي بعديها. وهنا قلت ان انا اركب الجمل وركبته يا جماعه، وركبت الجمل ب5 جنيه فقط للفرد يا جماعه. يلا بقول لكم اعملوا لايك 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 وسبسكرايب يا جماعه، يلا وفعلوا الجرس كمان. انا ماشي. مين عايز يركب الجمل؟ الجمل شكله مقرف شويه. سامع الجمل؟ جمل؟ يلا كده خلاص. ويا جماعة طبعا اي حد بيروح حديقة الحيوانات لازم يتصور، فانا طبعا الانستجرام تحت في الديسكريبشن هتلاقوا كل الصور. ويلا روحوا اعملوا لايك وفولو. وده دب لونه اسود، معرفش بقى اسمه ايه او مسميينه ايه، بس ده عندي انا اسمه دب اسود. ماشي يا جماعة.
ويلا نروح على اللي بعديها. والحيوان اللي بعديه هي الغزالة او هو الغزالة. شبه ما انتوا شايفين كده. شبه ما انتوا شايفين واحدة كده بصلنا فوق. انا استغربت في حاجة، ان هي بصلنا من فوق وواقفة على طوبة كبيرة جدا وبصلنا من فوق. في دبب كتير قوي في حديقة الحيوانات. اللي اقدر اوريهولكوا هقدر، واللي ما اقدرش بقى خلاص. فشبه ما انتوا شايفين كده. يلا نروح اللي بعديها. وده الضبع يا جماعة، عشان انتوا شايفين كده. ده الضبع فيه 2 ضبعين، معرفش ولد ولا ولد وولد او بنت وبنت، بس في غامق وفي فاتح. وده يا جماعة الدب الاسود التاني. طبعا ده دب، وفي دب تاني اسمهم تامر وشيرين، يعني بنت وولد تامر وشيرين، شبه ما انتوا شايفين كده. بس ما اعرفش مين المريح. اعتقد تامر هو اللي مريح، اعتقد يعني. ويلا يا جماعة نروح على الحيوان اللي بعديه. وده الحيوان اللي بعديه، بس انا معرفش اسمه. قولولي تحت في الكومنتات اسمه ايه. ويا عيني يا جماعة، قرن مكسور وقرن لأ. وهنا يا جماعة داخلة اشوف الاسود والنمر. فانتوا شايفين كده، ده مكان الاسود والنمر. شبه ما انتوا شايفين كده. انا هدخل واشوفهم، وتعالوا شوفوا معايا. ويا جماعة دول اقفاص الاسد والنمور والاسود والنمور. شبه ما انتوا شايفين كده. هوريكم اسود ونمور كتير دلوقتي. بصوا يا جماعة بياكلوا ازاي الاسود. طبعا في ناس بتلاعبهم، يلا روحي يلا تعالي، ينططوها فوق ينططوها تحت، يعني لعب كده. دلوقتي وقت النمر هو اللي يظهر. وده هو النمر شبه ما انتوا شايفين كده، اللي مخطط اسود دوت. ده النمر يا جماعة، مش اللي جنبيه. اللي مخطط اسود هو النمر. نفس الكلام، بيعملوا نفس الكلام مع الاسود مع النمور. نفس الكلام، بيتكلموا ازاي وكده يعني. واحنا شفنا الاسد البنت، وده الاسد الولد اللي احنا بنقوله اسد الغابة. وشبه ما انتوا شايفين كده، الحديقة الحيوانات زحمة جدا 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 جدا، ولازم تحرسوا وتلبسوا الكمامات. ويا جماعة ده بيت الزواحف شبه ما انتوا شايفين. وده الكاشير اللي بندفع منه ب5 جنيه فقط، بس للفرد. ويلا كملوا الفيديو عشان تشوفوا ايه جوه. اول حاجة هي السلاحف المائية الحمراء الاذن، شبه ما انتوا شايفين اهي. تاني حاجة من الزواحف هما التمساحين اللي انتوا شايفينهم دلوقتي. معرفش ما كانوش بيتحركوا ليه، بس هما مش ميتين يا جماعة وبس. وده اسم التمساح يا جماعة. ويا جماعة ده التمساح الأكبر منه. فيلا نروح على اللي بعديه. وده الحيوان اللي بعديه هو السحلية. دي سحلية الأولى والتانية اهي، والتالتة جنبيها. ده تعبان اهو، اتحرك. شفتي؟ وده التعبان اللي انا قلته لكم اهو. ما هو تعبان بجد. زي ما بتقول ما هو تعبان بجد. فرين فرين. شبه ما انتوا شايفين كده، فارين كبار وفار وحيد صغير. شبه ما انتوا شايفين كده، دول تعابين كتير قوي، تعابين كتير قوي قوي. انا عارفة ان انا ظهرت تعابين كتير، بس ده تعبان غير جلده، فقلت ابينها لكم. معلش ما تزهقوش من التعابين،
اخر تعبان. واخر حاجة في بيت الزواحف السحلية. ويلا بقى نطلع من بيت الزواحف. وده الجو في حديقة الحيوانات، جو مش ساقع قوي ولا سخن قوي، لا عادي، جو عادي. شيرين اللي بتاكل ده. مين ده؟ ويا جماعة طلع ان شيرين هي المريحة وتامر هو اللي بياكل. حد تاني يا باشا؟ وده يا جماعة الببغان، شبه ما انتوا شايفين كده. انا هقرب لكم اهو، ده الببغان الملون اهو. يلا نروح على اللي بعديها. ويا جماعة ده القرد، بس اسمه قرد الحبشي، وبيخطفوا الاكل من الناس، يعني لما يدوهم مزايا كده يخطفوها منهم. فيلا نروح على القرد النوع التاني. ويا جماعة دول قرود كتير، شبه ما انتوا شايفين كده بيتعاركوا مع بعض، ونفس القرد اللي وريتهولكوا، بس في قرود كتير قوي يا جماعة في حديقة الحيوانات. يا جماعة في انواع كتير من القرود، بس انا جبتلكوا نوعين. والنوع التاني اهو يا جماعة، الاتنين دول خلفوا، إذا كان ولد او بنت، بس خلفوا اتنين. واحدة خلفت واحد وواحدة خلفت واحد، معرفش بقى. وهم عيلة كبيرة وعندهم بيوت من صخر شبه ما انتوا شايفين كده. ويا جماعة اللي عارف النوع دوت يقولي تحت في الكومنتات، عشان انا معرفش اسمه. وهناك يا جماعة في رسم في الوش، وهناك في لعب، وهناك في ملاهي، كل حاجة انتوا عايزينها هناك في حديقة الحيوانات اسكندرية. شبه ما انتوا شايفين كده. دخلت للطاووس والنعامة، وبوريكوا ايه جوه هناك. الطاووس والطاووس الاتنين دول اللونهم ابيض والملون عجبني قوي، ما شاء الله وسبحان الله. دوت رفع ديله، والبنت دي مش تبعي معلش، انا بس عشان عايزه اتصور لكم ديله وهو مفروض. وانا بقى داخله شجاعه ان انا ايه هاكل النعامه. بص بقى خفت وعملت ايه. ويا جماعه النعامه ما بتوجعش، بس انا لما خفت انا اتفاجأت. كل حاجه وقعت مني، فاهمني. يا رب تبقوا استمتعتوا بالحيوانات، ويا رب يكون الفيديو يبقى عجبكم. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب والكومنت والشير والاشعارات، وفعلوا الجرس ليأتيكم كل جديد احنا بنعمله. وتحت في الديسكريبشن هتلاقوا الانستجرام بتاعي بتاع زينب، عشان انتوا عارفين ان احنا هننزل صورنا مع الحيوانات في الانستجرام. ويلا سلام. وكمان يا جماعة صورنا مع الثعبان شبه ما انتوا شايفين كده.